بابا دابا انت يا خدام علينا شنو كتستافد؟ ماما جبت لك التليفون ديال بابا ندير لك الكود. بابا ماما زوينة ياك بزاف، دابا انت الا متي محاسب بقى célibataire من موراك زوينة غيدوروا لك بها. بابا ما خصكش تموت الصراحة، صبر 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 شوية صبر. ماما انتني عند صحابي الخيرية كيقولوا لي زوينة. بابا على الصباح دوزتي ومشيتي للخدمة وماما قالت لي يلا اجي ندوزو حتى حنايا، وانا يلا دوزتو ليها البارح. علاش ماما؟ واش ضروري من بابا؟ زعما ضروري منه؟ صافي كوها بقيتي بوحدك وولديني بقى انا وياك. علاش هو؟ علاش؟ يا على تبرهيش. بابا مالكم ما كدوز بحال الافلام، انت تقول لها حبيباتي انت تقول لك حبيبي، ها كاين والو نتوما ديك الساعة خضرين اصاحبي. سلام بنت عمي، بخير؟ سلام، لاباس الحمد لله. واش انتيا ما كتقرايش؟ لا ما قراونيش، واصله مدرسه بعيدة. مسكينه، نتوما عندكم الاضراب على طول العام. C'est dommage. سكتي حتى حنا جايينكم في الطريق. ايوا ماشي مشكل. اش كديري؟ اش كتخوريني فيك؟ كنحيد منو الزبل. لا لا لا، شنو هذا فروج؟ يا فروج ديالنا. فكرتيني قبل لقيت فروج مع فروجه. دجاجه. انا راه مديني ما ديش عليا، حنا كنعرفوا ناكلو. هاو عاوتاني دير الصوت. يا لا معايا نلعبو دار. نلعبو دار كيفاش؟ زعما انت يا راجلي. مرا وراجل. صافي ندخل لبيت النعاس هو الاول. وعلاش؟ يلا فين ولك البلاتي؟ بابا. نعم. بابا. شنو؟ بابا. شنو راه قلت لك؟ نعم. ما سمعتكش. شنو بغيتي دابا؟ بابا بغيت نسولك. ماشي دابا، انا كتشوفني دابا مشغول. عافاك بابا بغيت نسولك سؤال. ويني مشكلة؟ كما تعطيوني وقت في الدار هادي؟ ولدي الله يهديك، غير نسالي هاد الشغل وانا معاك. بابا عطيني وقت، مالكم؟ عطيني وقت ولا دي صنعوا لي وليد اخر. شنو؟ سي سوقينا صايبوا لي وليد اخر، بغيت نلعب معاه انايا، قنطت بوحدي هنا. دابا الوقت وليدي محاكه بلاتي على وليد اخر. انت غيخفى عليك تزيد دري اخر وساهله. اسكت برك من هاد الهضرة كبر منك. صافي اسمح لي يا بابا مبقيتش نقول هاد الهضرة هادي. كاين بابا راه بقيت كديها في البا ماما. شنو هو؟ تا ماما بقات كديها فيك. تغي نعرف منين كتجيب هاد الهضرة اللي كبر منك، غاقول لي غتحمقني. صافي بابا صافي مبقيتش نقول هاد الهضرة. سير تلعب واسكت. بابا. شنو عاوتاني؟ l'avocat رخاص. شنو هو عاود اش قلتي؟ شنو؟ صافي صافي. تليفون بابا. كنصور فيديو بتليفون بابا. سلام سلام احبيبي، فين كبرتي؟ فين واش ذي القاصية غا؟ هي الغا غبرتي يا ميثاض. وعرفت نقراه، عرفت نقراه. غنمشي عند ماما، غنمشي عند ماما نوريها. عرفت نقراه. ديك ديالك؟ ها مناضله اللي في الثلاجة ديالك؟ لا هذيك غا مناضله ماشي شراب. شراب؟ كيفاش شراب؟ دابا هذيك بابا شريناها قبيلة انا وصحابي. وبغينا نفرحوا بالعام، راس العام. زيد مزيان هادشي اللي كنسمع فيه. واسمع كمل. وغنديروا بحال الشراب. يوي على السكيريه بابا والله تاع كنلعبوا. داكشي راه ماشي ديال اللعب. وديك الميكه اللي كاينه حتى هي في الثلاجة. ديك الميكه اللي فيها بيموات وحلاوي وملفاي. ديال من؟ صاحبي خالد هو اللي قال لي هذيك زعما القطعة. اشنا هو؟ قال لي زعما هذيك القطعة. حيت غنعرف واش غتحمقني ولا شنو. هما اللي قالوا لي نلعبوا هاد اللعبة، انا ما عمري ما لعبتها. فهمتش منين خرجتي ليا. غنمشي نحفظها صافي. توت توت هادي البيضة فيها كتكوت. توت توت هادي البيضة فيها. بابا صافي التليفون صافي ساليت منه. صافي لعبتي بيه شوية. باقي ساهل. كيفاش باقي ساهل؟ لا اشنو؟ ساهل يسهلو. ها كيفاش؟ غيسهل لك. يلا بسلامه. لا تي تليفون طافي. اجي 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 بعدا. شنو؟ ها هو شعلتو يا مسخوط الوالدين. عطاوني الكود. دابا ارقام. اي دابا طفاليه. زيد. اسمعني دابا طفاليه. وسالته. زيد. عطاوني الكود وعيطت لك وما سمعتينيش. انا كنت كنصلي. كنتي كتصلي وحرام نعيط لك وانت كتصلي، غيعذبني الله. وكاين شي عذاب وليدي قد العذاب اللي معذبني دابا انت؟ ها؟ يا مسخوط الوالدين عطاوني ديك الكود الكبير. ولا راه درت 4 الارقام وما بغاوش. ناري. قلت نعاود شوية ما يعطوني واحد الاطار طويل وانا ندير مذهودي الخاص. اشنو هو؟ مذهودي الخاص. الخاص؟ درت مذهود ودرت 16 رقم ما بغاش. دابا غاقول يا وليدي واش انا هادوك؟ زيد شنو درتي اخر؟ وصافي وطفيتو. معلم ما عليكش. ودابا ما يتعاودش من الاول. لا بابا ما غيتعاودش من الاول، انا اللي ما كرهتش نعاودك من الاول يا مسخوط الوالدين. ماما. ماما. نعم. ماما. انا عمري سمعتك. مالك كتنخصص ياك لاباس؟ ماما علاش من البارح ملي قلت لك زيديني اتاي زدتيني اتاي؟ ويلي راه انت اللي لاصق على البراد بغيتي تطلق منه. ما كانش عليك تزيديني اتاي. دابا مالك ياك لاباس؟ واش نتوما تتلقاو الماء موزود والبوطه موزودة، ما كاين سحر سحر سحر. هذاك اتاي راه هو اللي كبرنا به وكبرتي به. ماما راه شربت بزاف ديال الاتاي البارح وانا عرفتيني انا عزيز عليا اتاي. ايوا بصحتك. دابا فين كاين المشكل غاقول لي. ماما فقت لقيت الماء. الماء؟ كيفاش؟ منين جا هذا الماء؟ ماشي هكاك. وشنو؟ دابا فقت لقيت الماء بزاف، لقيته في الداري وفي سروالي. ويلي استغفر الله. بلتي؟ ما بلتش، ماشي ما بلتش، وراه حلمت راسي في الطواليت. شنو غندير انايا؟ ويلي يا ويلي على البواب. نتوما تتسربوني غير اتاي، ما كاين حتى شي حاجة من غير اتاي. واخا غير بلاتي. العائلة. واخا وليدي غير بلاتي يجي باك في العشية ونقولها لي. لا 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 عافاك ما تقولهاش لبابا. والله حتى غنقولها لي. ما تقولهاش لبابا. لا غنقولها لي. وزيدوا مالكم نتوما اللي كنتو صغار ما بلتوش. ويلي ما حشمتي. عاد فايق، سير تغسل وجهك سير. بابا راه باقي فيه النعاس. على باقي فيه النعاس، نتوقد معايا. بابا راه ما خليتونيش نعس بالليل. ماما كانت تتفرج في التلفازه ومجهدها وليدي. واش من التلفازه؟ راه نتوما والتلفازه كتقول ما تهرنيش. اسكت، اش كتقول؟ التلفازه ما فيهاش الهرن. هذاك البرهوش هنينا. بابا راه ما كتغوت عليا وانا كنقول هذاك الشيء اللي سمعت. راه قلنا لك غير التلفازه. وزيدون بقاو تعيطوا ليا انا نلعب معاكم. مالكم؟ راه باقي صغير، باقي خصني نلعب. تلعبوا انتوما. اسمع، اللعب ديالك انت ديال الدراري الصغار، حنا عاوتاني عندنا لعب الكبار. بحال وزيدون راه خصني نكون معاكم. وبقاو تهروا في الاخر قولوا لي هو تزاد عندك خوك الصغير، باقي ما تكافيتو معايا انا. البرهوش الاخر تا هو تعلم يهضر. بابا عافاك ديني معاك للقهوة نتفرج في المنتخب. شنو هو؟ صافي داكشي اللي بقى، سير تلعب راك باقي صغير. وكاينين الدراري الصغار بحالك يتفرجوا. فين بانوا لك شي دراري صغار؟ فين شتيهم؟ ما بغيتينيش تديني معاك باش تتفرج مع البنات. واش انت كبرتي قبل الوقت؟ فين شي بنات؟ وكاينين البنات. راه غنضربك سير تلعب. غنقولها لماما انا ما دينيش. لا ماما نقول لها بابا راه كيمثل قهوة راسه كيتفرجوا فيها البنات. انت من قهوة راسه كتعرف راه مابقاوش كيتفرجوا فيها البنات. كيتفرجوا هما Champions League ولاو كيتفرجوا فيها مقاع المنتخب. يا لا Champions League. شوف البنات مابقاوش كيتفرجوا في كورة. اسمنا بابا اسمنا. مشكل. ولاو تما كيتفرجوا في المنتخب. بحق انا المول القهوة ما كرهتوش يديروا يقولبهم يدير لهم ماتش ديال الطاوسي 2013 ما يعيقوا. ومساخير حاطين غزيات صافي حيت هو باقي بلا زواج. صافي تحمستي باقي صافي. تبغي تكون صاحبي؟ واخا صافي. نمشيو نلعبوا شي حاجة. عندكم القنطه هنايا صاحبي، ما كاين ما يدير. وكاين ما يدار هنايا، تنمشيو نجريو نلعبوا حابة ونلعبوا. اسكت. شنو؟ شكون هذيك؟ ديك بنت الفقيه. بنت الفقيه؟ هذيك السعديه بنت الفقيه. سميتها؟ السعديه. السعديه؟ مسكينه قد هكاك مسمينا السعديه صاحبي، محملين المسؤولية من دابا. واش مية عادية زعما ما والده عند الدراري. واش انت مريضه؟ يلاه 9 سنين. نسيت. يلاه عندها صاحبي 9 سنين ومسمينا مسكينه باقا صغيرة. عادية. حتى انا راه ولد عمي صغار ملي سميتو علال. سميتو؟ علال. علال. كيجيب قضية تا هو. صافي يا صاحبي برك من الضحك الباسل. اسمح لينا وصافي هادشي ما عندنا. انا بابا تيقول لي البرهوس، وقيل انا بابا غنكبر وندير الدراري، بقى يقول لي البرهوس. حتى انا بابا تيقول لي البرهوس وخا سميتي حميده. سميتك نتايا؟ حميده. حميده؟ حميده مالها خايبة خويا، انا ما تنلعبش مع الدراري الكبار. يا صاحبي مالك شي واحد قدي. بابا شنو مالك مسخوط والدي؟ شنو بشوية لك؟ شنو بابا؟ دوي مالك؟ مستديمه شحال فيها ديال الحبس؟ يا ربي سلامة، اش بينك وبين هادشي؟ سولتك قول لي. ايوا غتكون فيها شي 10 سنين ولا اكثر. انا باقي صغير، كيفاش اش كتخربق دابا؟ ولا كان هذاك اللي ولات فيه عام مستديمه باباه جزار، ممكن يستعمل الادوات ديالو. استعمالهم وليدي مني انا وجبت. دابا مالك ياك لاباس؟ ما درت والو. داك صهيب داك الباسل ما تنبغوش نلعبوا معاه. مالو؟ قال لي دير امك، هو اللي ذبتني. شنو قال لك؟ قال لي دير امك، عاير لك مرتك. وانت شنو درتي ليه؟ ما درت ليه والو، بغيت نقمصو. ويطيح ليه عينيه في يدي. شنو طاح ليه؟ طاحت ليه عينيه زاد في يدي. ويلي. ورجعتها لي بلاصة صحتي ديالو ماشي ديالي. لقيتها بالصواب، وليتي انت طبيب وولد الجزار يا مسخوط الوالدين غيجزرني. شكون؟ البوليس. ناري بابا انا عزيز عليك ياك، وانا باقي صغير، انت غتسد بلاصتي ياك. خالي شنو هو الحب؟ حب وليدي بحال قلتي مثلا انت كتبغي وحده وهي كتبغيك صافي وتيتزاد عندكم دريري. اواه دابا حنا تزاديناها بالحب. ياه تماما. ساهله. بنت عمي خليتها لي كتسناني نمشي نلعب معاها وصافي غنمشي نوريها شنو هو الحب. لا تو بنت عمك راه مازال صغار، يلعبوا اللعب ديال الدراري. لا قلتي لي ساهل ياك غنبغيها وتبغيني. انت لا ناري ونولدو وليد وصافي. انت شمن صافي سير تلعبها. حنا اصلا انا وياك كنلعبوا دار ولكن ناقصنا دري. وانت راه براسك باقي عاد دري، انت سير اصاحبي تلعبوا اللعب ديال الدراري الصغار. لا خالي عافاك قول لي سير والله يتمشي. لا سيدي خليني مع والديك مزيانين الله يسهل. قول لي والله يتمشي نعمر حب. قلت لك لا انت سير تلعب اللعب ديال الدراري. عافاك خالي. وقلت لك لا. حلال عليكم وحرام علينا. تفو. ماما. نعم. البارح تتفرست مع بابا في قهوة. مزيان قالها ليا. هو غوت عليا. ويلي علاش قال لك؟ قال لي انت منحوس. قال لي النهار اللي جيتي زدتك تفرز معايا تخسر المغرب. لا وليدي انت زويون كاع ما دي عليه. واني فرازه زوين البارح ماما. مزيان وليدي. شنو شرا لك بعدا؟ شرا لي عصير. بالصحة والراحة. بابا ظريف سخي مسيكي. بابا ديال القهوة ماشي هو ديال الدار. كيفاش؟ البارح راه كان معاه واحد صاحبه خلص عليه قهوة. بارك الله الصلاة على النبي. بابا ضحوكي واعر كيضحكني حتى واحد البنات كانوا جالسين قدامنا. كانوا البنات في القهوة. البنات كثر من الدراري. بابا واعر كيبقى يضحك مع كلشي. صاحبه قال لي سو على بياسه. اش قال ليه؟ قال لي سو على بياسه. هاي جديد هادشي عليا. بابا عطا ديك السخاره اللي كتسخر. كيفاش السخاره؟ سربايه. عطاها فلوسه فيها 20، قال لها هادي ديالك الزين. هاي على الراجل تبارك الله. بابا ظريف. لا ظريف تبارك الله كلشي ظريف. علاش غدابتي معاه؟ لا حاشا. بابا عطاني فلوسه فيها 10 صفرة، قال لي هاك بس ما تقولش والو لماما. انا قلت لك كلشي. انا راضي عليك. غمسي نردها لي. انا قلت لك ويلي لا. قول لي انت ملي تكبر شنو باغي تولي؟ ملي كبر شنو باغي نولي؟ شنو باغي تولي؟ يلا باغي نولي استاذ. مزيان برافو عليك، تبدا تقريهم وكذا. لا شنو؟ يمكن يضرب نبقى نضرب. شنو هو؟ كاع داك السي اللي ضربوني الاساسي نبقى ننتقم. شتا هو تابوك عن انتقام؟ ماشي حشومه عليك، حشومه هذاك راه الاستاذ. وصافي انا قلت بساله كي انت يا بابا ملي كبرت شنو باغي تولي؟ لا انا ملي ولدتك وليت صافي. نسيت انت كبير، ولكن واخا كبير باقي مبرهص. اسكت هذاك البرهوش بارك من صافي. ما بغيتش نولي استاذ، بغيت نولي pilote. هاي مابقاتش قاد داك الارض، وليتي باغي تطلع للسما. مزيان. بس كاع البنات يبقاو يديروا بيا المثل، يبقاو يقولوا خطبنا pilote ما بغاوش، وانا فرحان وانا كاع متفوق عليهم. اش انت ابوك من دابا كتفكر البنات؟ صافي با مابقاش تغوت، انا تنضحك. بغيت نولي pilote. شنو باغي تولي؟ بغيت نولي صفار. في دابا كملتيها صافي، ملي تولي شفار مزيان. لا مابقاش نصفر انايا الفلوس. شنو؟ نبقى نصفر القلوب ديال البنات. انت واش باغي تسطيني ولا ماشي شنو ندير؟ صافي مابقيتش باغي نولي صفار. مشكلة هادي. بغيت نولي طبيب. ايوا هادي مزيانه، طبيب مزيان تبدا تداوي عباد الله وكذا. لا ماشي ديال المرضى، طبيب ديال الولادة. ويلي بالصحة الحمامة وليدي، وقول يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. ايوا هكاك شتي. ماما ما بقاش نمشي مع بابا للحمام، ما بقى نمشي معاك انتي. لا حشومه راك كبرتي. ما كبرت باقي صغير. دابا علاش بغيتي تمشي معايا؟ بابا agressif بزاف ماما، بازلك معاه ولدتيني معاه باز. اسكت من داك الهضرة حشومه. ما بقاش نقول هاد الهضرة بارا بزاف. وساعتين وحطني في السخون، مالو بغى ياكلني وبغي تيقول لي تقلب على الذنب هذا وتقلب على ظهرك وتقلب على كرسك، او بغى يردني عزي. ايوا راه ضروري خصك السخون باش يخرج لك الوسخ. اش من وسخ، اش من وسخ ماما، تيحك بزهد. صافي غنقول لي المرة الجاية مابقاش يحك لك مجهد. لا ماما بقى نمشي معاك انتي ضليفه تتحكي ليا بسويه وكنبقى نشوف. ها ويلي اش كتشوف؟ كنبقى نشوف في السقف مزواق وكنبقى لا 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 وليدي مابقاش نديك. لا باقي صغيرة واديني غنغمض عيني نبقى نلعب في الماء، الله نبقى نشوف العيالات. لا وليدي انا ننسى داك النهار اش درتي ليا باش ديتك. ماما هي اللي ما كانت لابسه والو، شنو غندير هنايا انا؟ سولتك شنو هو داك الشيء. على ود داك الشيء وليدي غتولي تمشي مع بابا. لا لا ماما عافاك قسمتي معاه قسمتي. والله حتى البارح نسيته ولقينا الحمام مسدود، والله حتى فرحت ما عرفت لا تحلوا الحمامات، علاش؟ هاي قلبوا ويلي هذا كتضيعوا الماء، كتضيعوا الماء بزاف، انت براسك كتضيعي الماء، كدور عليك السطل علاش ضايع؟ خصهم يحبسوا لنا الماء كاع. ويلي اش هاد الهضرة كبر منك؟ غنمشي ندير نداء حبسوا الماء. ايه هذاك البرغوش هنينا. واش غتسكت ولا غنجيلك؟ انا بابا بغيتيني. فين كنتي مسخوط الوالدين؟ وكنت غير هنايا. فين غير هنايا؟ فين عيت ما نعيط؟ هنايا انا في القهوة. شنو هو؟ تا هنا قهوة؟ القهوة اللي كنتي ديتيني اخر مرة تفرجنا بمنتخب بس خسر. وانت اش كنتي كدير في القهوة؟ كنت كنتفرج في المنتخب النسوي. كيفاش المنتخب ديالاش؟ المنتخب النسوي. ويلي على النسوي، تا واش بقى لك؟ بابا كنت كنتفرج لعبوا مع النيزر، وبابا راه واعرين، بابا راه ماركو بزاف على الرايمه البيوت لوالو، ما خلاو الاخرين ما ماركو والو. مع من قلتي لعبوا؟ مع النيزر. ومال طاسيلتك ما قلتيهاش ليا انا نمشي. وبابا انا صحاب لي كنت ديتك معايا، انا صحاب لي ما تبغي تفرج في البنات حيت انت مزوز، انا يا باقي célibataire. واش البوك وليتي كتعرف célibataire؟ صافي بابا، ما هاد المرة الزيونه تنقولها لك بابا، ولكن بابا تيلعبوا واعرين بابا. ياك ماركو بزاف كون القزع داهم الكوت ديفوار هما اللي يلعبوا. ياك بابا حتى بابا واعرين. خسارة ما تفرجتش. وزوينات وزوينات زوينات ولابسين صورطات. لا وليدي راه كلشي كيلبس صورطات. داهم يلبسوا صورطات. وزير الله يرضي عليك. زوينات احسن من الرجال دوك اللعابه ديالنا وخايبين وتيحماقوا عليهم البنات. ايه اسكت بابا. نعم ولدي. نقول لك واحد الحاجة تقول لي لا. الله يسمعنا اخبار الخير. قول. عندك تقول لي لا. يا ودي قول شنو باغي تقول. ديني العربية عند بنت عمي توحشتها. لا ما غنديكش دابا. لا وراه هي اللي قالت لي اجي عندي. اجي عندي. منين هضرت معاك؟ هضرت معايا من الواتساب، صيفطات لي audio. صيفطات لك audio؟ منين جاك التليفون؟ هضرت معاها من تليفون د الماما. وهي منين صيفطات لك message؟ هي كتصيفط لي من تليفون ديال باباها عمي. اش كتقول؟ ديال من تليفون ديال عمي. كيفاش دابا خويا عنده النمرة ديال مرتي؟ دابا ولدي الله يرضي عليك كتضحك معايا ياك؟ بابا وهي راه ديما كتهضر معايا من تليفون باباها. كيفاش؟ وانا كنهضر معاها من تليفون ماما. دابا هادشي راه في شكال ولدي، ما فهمتش انايا. بابا دابا انا ماشي سوقي في السي، انا باقي صغير على هاد السي. انا المهم عندي بغيت نشوفها بنت عمي صافي. واش باغي تحمقني انت وامك؟ اش كدير النمرة ديالها عند خويا؟ ياك بابا ياك عمي واخو ماما. لا ولدي عمك خويا انا. عمي خوك نتايا؟ اييه خو ماماك راه هو خالك. خالي كاين في العروبية. صافي ولدي هادشي ما غتفهمش ليه. بابا انا دينا عند بنت عمي ماشي سوقي فيكم انا. ني سير كمل لي امك. بنت عمي توحشتيني. توحشتك. تاني توحشتك. سعداتي. بس في اخبارك اليوم شنو؟ اليوم الاربعاء. اش من ثلاث ولا الاربع الله يهديك. اليوم راه 14 فبراير. انت حافظ التاريخ. انا اش كيدير هاد مسخوط الوالدين؟ اليوم كنا زين انا وبابا عندكم. لقينا حدا la place زوز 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 زوز. كيفاش زوز زوز؟ ما فهمت والو. بنتو دري وبنتو دري وبنتو دري. سولت بابا ما بغاش يجاوبني، كان غيضربني. اويلي انا ما عارفه والو. انت ما عارفه والو بحالي. احنا راه باقيين صغار. وحدين راه لقيتهم كيتسالموا. كيفاش كيتسالموا؟ كيتسالموا بزاف ما عرفتش. وانا ما عرفت شنو كتقول، فهمني بزاف. نوريك بحالاش. وريني. غمضي عينيك. اويلي ما نغلعبو كاسكاس. غمضي عينيك ما غنلعبوش كاسكاس، غير غمضي عينيك. واخا انا. ايه هذاك بوشلاقم اش كدير؟ لا لا كنت باغي نوريها واحد الحبوب غنايضه ليا في فمي. ها انت ها زيد فحالك. صافي صافي صافي. بابا عطيني 2 دراهم. عاوتاني 2 دراهم. اجي بعدا بلاتي، هادي دابا شي 5 المرات وانت وليتي كطلب لي 2 دراهم، موالف كطلب لي غير درهم وحده، كيفاش؟ كنطلب لك زوز ورا ما كناخدهاش غير بوحدي. كيفاش لمن كتعطي الدرهم الاخرى؟ كنعطيها لواحد البنت زوينة بابا، سميتها رميساء. عاود شنو سميتها؟ سميتها رميساء. اي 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 على وليدي كبرت هو واللي يخلص على البنات، وهادشي باقي صغير. المهم اللي غتكبر وغتخدم ويولي عندك salaire تبارك الله، ما يبقاش يشيط لك ال salaire مع الدريات. ها لا لا بابا ما تخافش، اصلا رميساء ماشي من داك النوع اللي طماع، واصلا الا فات ليا درهم غنقطع عليها الصير صافي. الدساره ما عندي ما ندير بها. لا بابا راه الدساره غنقطعها من عندك انت، ياك عاد باش تقطع عليها انت ولا شوف شنو دير ديك الساعة. لا لا بابا عافاك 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 بابا، ورميساء ظريفة مسكينه وما كاينش اللي غيسري ليها من غيري. صافي برك عليا مبساله راه دويت معاك. ياك بابا انا غنمشي دابا عند ماما غنقول ليها كيعطي لديك السخاره ديال القهوة كيعطيها 50، مابقاش كيعطيها 20. اللي يبسخط الوالدين جدك السربيه ديال القهوة وجدك صافي هاك 2 دراهمك. اجي على انت المرة الاولى باش كنت عطيت السربيه 20 درهم قلتيها ليها. ها لا انا شنو انا باقي صغير، انا باقي صغير، انا بابا. نعم. قالت لنا المعلمة اليوم، قالت لنا غيولي الجفاف. ماشي جفاف، غير الماء غينقص وصافي. ناري دابا غيسالي الماء، ما يبقاش الماء. وماشي ما غيبقاش، غير حنا خصنا نحافظوا عليه. حنا راه محافظين عليه. دابا بابا حتى البحر ما غيبقاش. لا ولدي البحر غيبقى، باقي البحر. ودابا بابا لا سحفت ما غنشربش. واش تسطيتي؟ الا ما شربتيش غتموت. باقي غتشرب باقي. بابا دابا حتى البكا ملي غنبكي وما يبقاش يخرج الدموع. بقينا لك بالله واش ما غتمشيش تهنيني من الصداع؟ انا عاد نسولك بابا مالك تتغوت؟ مشكلة بابا الا دخلنا للطواليط وقدينا الغارات بس غادي نغسلو. واش باغي تسطيني؟ صافي صافي صافي. انت كتشوفني مرون اصاحبي. بابا مزيانه. شنو اللي مزيانه عاوتاني؟ ما غنبقاش نفزق الفراس. صافي صافي. هذاك الخانز جاو الضياف باغيين يشوفوك وانت هربان. وانا شنو درت؟ انا بانوا لي الناس بزاف صافي لما نغادر. ايوا اجي بعدا سلم على خالتك زهره باغا تشوفك. تسلم عليا، عندها اللحية غتدقني. ويلا لا عندها اللحية. والله ما منعت عندها اللحية. اسكت بركة من ديك البساله. ماما يا جده هذيك الحلوة كما كانت عندنا منين زبتيها؟ هذيك عاد صوبتها. واو انت يا واعرة ماما. ايوا شنو يصحاب لك؟ ودوك الكيسان ماما كما كانوا عندنا تا هما فيهم الاخضر والاحمر ديال المنتخب. هذوك كان جبدهم غير الضياف. واعرة انت يا ماما. يلا وسير حيد عليا. ماما شنو؟ واحد البنيته كانت حدا خالتي زهره، عينيها كبار ودايره نضاضر عورة. اسكت حشومه تقول هكا. ودايره نضاضر. قهرتيني يا وليدي. يا ماما ودنيها مقلسين. سير الله يمسخك مشيتي لودنيها. وقيلا كتسمع الواحد قبل ما يدوي معاه. واش غتمشي ولا غنوكلها لك؟ صافي صافي. يلا سير تلعب. ماما داك المسمن مالو تا هو؟ تا ذو الناس عاد درتي وانا شحال مرة كنرغبك. بابا تا هو كيرغبك غنقولها ليه. سير قولها لي ماني خايفة منكم. صافي صافي. بساله كي دايرة. ماما عطيني ندوي مع بابا. علاش اش بغيتي؟ حيت ما يمكنش الطلامط بدلتيه ماما، رانا صحاب لي ماشي دارنا كنت غنهرب. ويلي اللهم عطيني ندوي مع بابا نشوف واش تا هو بدلتيه ولا لا. يا ويلي على مسخوط الوالدين. انا شنو قلت لك جيب من الحانوت؟ قلتي لي يا ذيب، قلتي لي يا ذيب. يلا قول شنو؟ ما عقلتش. ها ما عقلتيش. ما عقلتش مزيان. قلتي لي انا عقلت. يلا قول. قلتي لي يا ذيب، قلتي لي يا ذيب، عطيتيني 5 دراهم. 5 دراهم يا المسخوط، وقلت لك جيب سنيده. سنيده. على سلامتك. عاد تفكرت سنيده. مسكين. ناري دابا مول الحانوت هو اللي قولبني. قولبك. دابا ملي مشيت عنده وخرج فيا عيني قال لي شنو بغيتي؟ ايوا بحال هكا قال لي. قلت ليه ما عقلتش. قال لي شحال عندك؟ قلت ليه 5 دراهم. هو يسدها ويقول لي شنو بغيتي بهاد 5 دراهم؟ وانا ندور عيني، بقيت تندور دابا كتفلى. واحد سمعي، بقيت تندور عيني وهي تبان لي سوكلاطه. قلت لي الا لي سوكلاطه. مزيان. قال لي شنو بغيتي اخر؟ وهي تبان لي حدا tonique. انت عارفه ان عزيز عليا tonique. يا ويلي واش غتحمقني يا وليدي ولا غتخرج لي عقلي؟ وخديتي تا tonique؟ خديت تا tonique. سير رجع داكشي لمول الحانوت وجيب لي سنيده. كليتهم. ويلي وراه وماما راه هو اللي خلعني. ويلي مالو بوحو؟ والله ماما تمسي عنده تتمسي على التقديه كاملة. اخ على هاد الهضور واخا. زيدون نتوما والدينا باش نتسخر، باش نتسخر، مابقاش نتسخر ليك. ويلي زيدون انا نكبر غنتزوج، يلاه بقى نسخر على مراتي. جي لهنا عشيش. بابا. نعم ولدي شنو؟ بابا ما بقيتش كنقدر نشوف ليها في عينيها. كيفاش؟ بصح هادشي؟ وليت هي كنتفكرها كيطير عليا النعاس. الله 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 على وليدي كمل. هادي يا بابا وليت هي كنسمع شي سميه بحال سميتها. صافي يا بابا كيمشي ليا البصر. ويلي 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 على وليدي مشى ليا البصر. بابا كنتفكرها كيبقى قلبي يضرب. وهادشي انا ما حسيتش بيه مع ماماك. كيفاش ماما؟ هادشي اللي كتقول عليه انا ما حسيتش بيه. ولا انا راه كنهضر على الاستاذة. علاش مال الاستاذة؟ استاذه حيت قبضت ليها السبوره وخططت ليها الطوموبيل بيكار وقطعت ليها الدفتر ديال الغياب. واش مريض باغي تحمقني؟ ولا راه حكموا عليا صحابي. كيفاش حكموا عليك؟ صافي صافي صافي، اصلا هما في الادارة قالوا لي زيد باباك ونخليوك تدخل. فين هي الصمته؟ هي الصمته. ماما. نعم. وماما شنو راه سمعتك؟ انت غير العصا راه فيه الزوا. وانت كتشوف وليدي مازال كنوجد فيه. قبيلة قلتي لينا راه غيطيب ما طابش. وليدي جوج يدي اللي عندي انا خدامه بهم. صافي غير صبر، ها هو دابا شوية غيطيب. الصراحة ها شنو؟ بابا عنده الحق ملي كياكل في الزنقة والله. وانا كنقول الراجل مال هاد الايامات ماكلتو قلالت هاكا. الصراحة مسكين بابا. مسكين بقى فيك. شتي انت يا ماما ما بقيتيش كيما كنتي. شنو؟ بابا خصو الصراحة يجيب سي ماما وحده اخرى. ويلي ملي كتجيب هاد الهضرة؟ صافي هو اللي كيقولها ليا، هو اللي كيقول ليا. شنو كيقول؟ هاد المراة هادي خاصني نجيب عليها سي مراة اخرى. ويلي وانا كيسحب لي غيجيب ماما وحده اخرى صح. واخا انا نشوفوا هاد المراة هادي اللي خدشي. فين غادا ماما؟ انا غنمشي نكدو ليه. تبارك الله. صافي المهم نتوما غيتفاهموا بس ما كنردوا عليا. منين كتجيب هاد الهضرة هادي؟ المهم انا نتعسى. بابا مالك واش مريض؟ عيان شوية وليدي عيان. وبابا ما تتكيس على راسك. ماشي مشكل على ودكم هاني. الله يخليك لينا بابا. امين. انت يا بابا احسن اب في العالم في اخبارك. لا ما في اخباريش. وستي كون ما قلتهاش ليك عتقتك. بارك عليا من التريقيل ديال والو. بابا واش انت مريض وتتغوت عليا؟ صدعتيني في راسي انا مريض. انت هي مريقله بابا. علاش؟ وكتكون مريضه ملي كتكون بوحدك، حيت ماما دابا كاينه عند خالتي. ملي كتكون ماما في الدار وكتكون فيك énergie. عاود شنو قلتي؟ énergie. شرح لي énergie. هي la charge. شنو هو؟ هي كتولي 100% بابا. خصني نحيد لك ال prise سارديتي. انت تعلم انت تهضر. ماما. نعم وليدي. قال لي بابا هاد العام غنصوم. اييه وقول ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله غنولي مسلم. ويلي اش كتقول انت مسلم ملي يلاه تزاديتي؟ ما كيسحب ليس. ايوا ها هي دابا في بالك. وامتى غادي ناكلو؟ غادي ناكلو ملي يأذن المغرب. واش المغرب هو اللي قبل من العصر ولا من مور الظهر ولا قبل من الفجر؟ دابا كاين الصبح الظهر والعصر وعاد موراه المغرب. دابا المغرب هو احسن اذان. ويلي علاش؟ حيت هو اللي تناكلو فيه. سير وليدي تلعب سير. دابا ماما رمضان شحال فيه من نهار؟ فيه 30 يوم. 30؟ ايه مالك؟ 30 هو سهرا. ايوا او سهرا غنبقى بالزوع. يا هاد الهبيل راه غتاكل من مور المغرب. زعما لازم الماكلة اللي غتحطوا لينا من مور المغرب. شي انت الا ما مشيتيش دركتي ليا. شنو بابا؟ ها انت اليوم السبت، سير عند اشرف لدارو ملعب معاه. لا لا بابا لا، خليني كنتفرج في ميكيات بابا. لا غير سير خرج. هاك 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 20 درهم يلا. 20. هيا يلا. اول مرة بابا. بصحتك مازال نزيدك، يلا سير عند صاحبك اشرف يلا. لا لا بابا لا، انا يسالي ميكيات وغنحفظ. انت فين عمر تحصيلتك حفظتي فين؟ سير عند صاحبك تلعب معاه صاحبي. لا لا مخاصم مع اشرف، مخاصم معاه صافي. ويني كتمشي غير بالعكس، ملي تبغي تمشي ما غنخليكش. يلا وديك الساعة تجي تضربني. دابا مالك ما كتسمعش مالك؟ بلاتي بلاتي يا بابا. شنو مالك؟ ريحه الريحة. اين ريحه؟ ديال ماما. ما شميت انا تا ريحه. عقد بيكا. باش عقتي يا المسخور؟ باغي تخرج ماما تساريها بلا بيا. ما غنخرج، غنمشي معاكم، غنمشي نلبس حوايج. اجي اجي لهنا جاي. شتو وليت كنقول لك الحاجة كترد معايا ياك لاباس؟ ها بابا بوس من نيتك. شنو هو؟ دابا اللي باغي تصيفطني عند اشرف لدارهم، مال بابا تاشرف ماشي راجل. انت مالك على هاد الهضرة اللي كبر منك البرغوش؟ وتا هو غتلقاه باغي يصدر اشرف الزيبه. والله يمك لا بقات فيك هاد النهار. بابا. نعم. وسط المراوات عندهم عيد. عندهم عيد المرأة كيكون في 8 مارس. ياه، واليوم في المدرسة كان اليوم في التاريخ 8 مارس. قول والله. والله خصنا نحتفلوا بماماك اصاحبي. واه غنحتفلوا بماما. وييه ولكن اولدي راه ما مساليش انا. لا لا بابا خصنا نحتفلوا بها، نجيبوا ليها حلوة، نجيبوا لها كاطو مناطه، ولكن الحلوة المناضه هي المهم. حيد علي داكشي راه منو والو وليدي. انت بابا خاصك بابا طيب شوية، راك خضر. واش ما بغيتيش تحس من هاد الهضرة اللي كبر منك؟ بابا مالك هكا مالك. العيالات راه حنانات. ويلي والله انا بعدا بابا خرجت لك في بوطبوقيصه، خرجت لك في كلسي، ولكن في هاد الخضوريه ما خرجت لك فيها. انا راه كنضل كنقول الكلام الزميل الفتيات اللي معايا في l'école. ياك سي. تليفون ماما كيصوني. ذا زميلة. الو الو، السلام عليكم. شكون معايا؟ كي دايرة ولدي لاباس؟ انا صاحبة ماماك. صاحبة ماما. اييه كلمها لي. خالتي زميلة. جميلة. واخا مشغولة وقيلة، عيطت ليها هي غتزي. واخا شكرا. شكون انت بعدا؟ انا ولدها. تبارك الله وصلت عندي. انا عرفت نقرا سميتك وعرفت نجاوب، انا راه واعر. تبارك الله، يلا بسلامه تنعاود نعيط لها. بلاتي نهضر معاك انا شوية ونعطيها التليفون. بغيت نسولك خالتي زميله. واخا سول. دابا انت واش زميله حيت زميله ولا دايرة غير اسم فني؟ ايوا شتي الملاغه. كنت تغوتي خالتي زميله ومن صوتك باينة ماشي زميله. ويني راك واحد الباس. لا صافي كنضحك معاك، غتكون بنتك لي زميله. ولا الهضرة ماشي معاك. الو. معاك كتهضر هذاك البرهوش. تليفونك صونا. شكون صونا؟ راه ليا صونا وقطع عقيله. هي boîte vocale. قالت لك زميله. اش كدير راك صايم زعما؟ والله ما درتها بالعاني، والله ما درتها بالعاني، ما درتهاش بالعاني والله تنسيت. ومالك على حالتك باقي الحال؟ دابا شنو غندير؟ غنكمل الصيام صافي. غير كمل صافي. ما كليتيش بزاف بعدا؟ لا ما كليتش بزاف، كليت غير تمره. ايوا تمره ما دات ما جابت. يلا ونص نص نص نسمنه. شنو هي؟ وكاس ديال العصير. كاس ديال العصير تا هو؟ لا شربت العصير وزدت كاس اخر حيت كان سويه. لا تبارك الله. زيد شي حاجة اخرى. وكليت عاوتاني بيتزا. وليدي انت راه صافي سبقتي الفطور. ولكن والله ما درتها بالعاني، نسيت. يو كون ما نسيتيش غتاكلنا حنا. زيدون عييت ما نصبر، انا عييت ما نصبر. الصيام راه فيه الجوع. هذاك الجوع هو اللي فيه الاجر. اسمن صافي راه اصلا صمت تل الزوز بركة. راه اصلا انت فقتي تال الجوج. انا ملي كنكون ناعس ما تيتحسبش ليا الصيام. لا بابا ما كيتحسبش. صافي بابا انا نمشي نكمل دابا. غتكمل الصيام؟ لا ما نكملش النهار، نكمل واحد طريف ديال البيتزا بقى. ماما. نعم. واش بصح عمي غيجيو يفطروا معانا؟ ان شاء الله اليوم غيجي. oui. هاي على الفرحة، هاي ما عمرك فرحتي هاد الفرحة هادي كيفاش؟ فرحت حيت توحشت بنت عمي. لا زعما توحشت نلعب مع بنت عمي. ايوا غتهنى، ما غتجيش. ما غتجيش؟ لا ما غتجيش. علاش ما غتجيش معاهم؟ مشات غتبقى مع خالتها. انت مالك دابا؟ ياه لا دابا مالنا على السطح. واش غنديرو حنا بهاد عمي ما كانش غيجيب بنته؟ واش ما غتسكتش شوية؟ باباك توحش خوه رد عليه الفطور. بابا توحش خوه وانايا ما نتوحش بنت عمي. ويلي هاد الدري هذا مالو؟ انتيا ما توحشيش مرت عمي، ما توحشيش. دابا وليدي شنو بغيتي ندير لك انايا؟ شنو بغيتي ندير؟ راه ماشي عدل، نتوما ماشي عدل، كتبقوش العدل هنا في الدار. ياك وليدي. ظالمين. بنت عمي زوز تزي معاهم تا هي وتجلس حدايا في الطبلة ونفرح بها. ما تسكتش يا مفرتك الفم، ملي كتلاقى انت وياه كتوليو بحال الجنون. راه ماما ملي كنتلاقى انا وياها راه ماشي البساله اللي كتجمعنا. وشنو اللي كيجمعكم؟ كيجمعنا. شنو كيجمعكم؟ اودي يا ماما خليني ساكت. نوض عليا من هنا الله يصح. علاش كتبقى تحرك في قنانفك؟ علاش؟ ها؟ واش ما كتسمعش؟ ها؟ اش كتقول؟ شي نتايا كتسمع كلشي وداير راسك ما كتسمعش. ماشي شوقك. شتي؟ قرب نقول لك، قرب. شنو؟ بديت كنوريك واحد اللعبة. ها هي. مالك برهوش مالك؟ وقداك براس مستازك بحال الخرد الحصيرة. ماشي ما تضربنيش، ضربني نقول لبابا. الله يسامح. اش عندك درهم وتجيب لي جبانيه الحريره؟ بصح ها انت زيدني درهم ونزيب لك كرواصه. كرواصه رطبه. واخا صافي. ها انت عطيني 10 دراهم نيسان ونديرو انا وياك فطور جماعي. شتي بسالة. صافي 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 صافي، عطيني داكشي. ها هو خديتو، والله ما نزيب لك تاكل. علاش؟ لا عطيني 20 فلوسها فيها 20 ونقول لهم راه صايم. يلا انت اللي قوالبي، انت قوالبي وبابا سبه لك في القوالب وانا سبهت ليه في القوالب. نحن ثلالة القوالب. اجي انت نسولك. اجي. نعم. كي كتجيك ماماك؟ ماما زوينة، ماما واعرة، ماما راه خطيرة، ماما راه احسن ام في العالم. ايه احترم راسك شوية، راه كانت مرتي قبل ما تولي امك. وانا سولتك، سولتيني جاوبتك. اي ولكن ما تقولش داكشي اللي ما كنقولش انا كاع. بابا دابا كيفاش هاد القضية اللي قلتي لي ديال كانت مرتك قبل ما تولي ماما؟ نسى صافي. لا بابا صافي قلتيها، خاصك تفهمني دابا. تتكبر وتعرفها. وانا نبقى نتسنى تا نكبر، ولا ما كبرت لا نعرف دابا، بس منين نكبر عارف. انت زيد غير عام ونفهمك. بابا صافي ديما كتدوخني، ما تدوخنيش، باغي تدوخ حتى المشاهدين. بابا غتقول لي دابا ولا ما بقى نصور معاك حتى حلقة؟ وليتي كتهددني. بابا بس انا نعرف، بس انا ملي نتزوج نكون راجل مرتي قبل ما نكون بابا ولدي. واش ولدي كلمة زهقات لي غادي تندمني، قلت لك انا ما غتفهمش دابا. بابا صافي راه فهمت انا، هي درت راسي ما فهمت. شوف الفلتر الاخر.